السلام عليكم، معكم جيمس من اشكاري.com. مرحبا بكم في ثاني توتوريال من لاشين HC 3D courses اللي معني نتكلموا على ال HDR. ال HDR هما دي زيماج 360 دوغري اللي كنستعملوهم في اللايتين في الاكستيريور ولا في الانتيريور. هاد ليماج فيهم اون بارتيكولاريتي اللي هي الا شتينا باغ اكزومبل هادي باغ اكزومبل اون ايماج HDR خديناها باغ اكزومبل و غليسيناها كوم تكستور سينما 4D ودرنا باغ اكزومبل اون سفير و ابليكينا تكستور. كيف ما كتشوفوا ما كايناش اون ديسكونتينيتي في التكستور، كايناش كنشوفوش ان ليماج مقطوعه ولا ليماج كونتينيو في كاع لي فيو. وهاد ليماج هادي كتساعدنا باش نديرو اضاءه اللي كتعطينا ان انفيرونمون اللي كيشبه لهذا اللي هنا في ليماج. باغ اكزومبل حنا بغينا نديرو واحد الانتيريور في الصباح، خاصنا نختارو اون ايماج اللي فيها الصباح وفيها الشمس. الا بغينا نديروها في الليل خاصنا اضاءه فيها الضوء في الليل الى اخره. دونك كيفاش كنستعملو هاد لي زيماج باش نديرو الاضاءه ديالنا؟ قبل من هذا فين غادي نلقاو دابور هاد لي زيماج هادو؟ بيان سور كاينين في انترنت. غادي نقول لكم على لو سيت اللي كنستعمل شخصيا في ال HDR واللي هو hdrmaps.com/freebies. الا بغيتي تشري من عندهم hdrmaps.com كاينين دي HDR اللي كيتباعوا هنايا. سينو الا بغيتيهم غراتوي كنمشيو /freebies. كاينين بزاف ديال لي زيماج هنايا نقدروا نتيشارجيهم. يسوفي باش نكريو ان كونط عندهم وناجوتيهم في الباني ديالنا ونتيشارجيهم عادي. فوالا ملي كنتيشارجيو باغ اكزومبل واحد ال HDR كيعطينا بزاف تاع لي فيشي. باش تعرفوا هنايا بزاف تاع لي فيشي. هاد الباك بليتس ما عندناش دابا ما نديرو بها. الباك بليتس الا بغينا نستعمل باغ اكزومبل الكي فريم ولا تسليمه 4D، الا بغينا نديرو واحد الكومبوزيسيون بين 2D و 3D باغ اكزومبل نحطو هنا اون فواتور ولا ان اوبجي كيلكونك. مي حنا اللي مهم لنا هو الايماج HDR. دونك هنا كيف ما كتشوفوا كاين بزاف تاع لي فيشي هادو سو سون دي ايماج جي بيغ. عندنا ما نديرو بهم، حنا بغينا اون ايماج او اكس ار اللي هي هادي. كاينين جوج تاع او اكس ار. هادي فيها فورما صغيره 151 كيلو، دونك ماشي هادي اللي بغينا. هادي او اكس ار 25 ميغا. دونك هذا هو ال اتش دي ار اللي غادي نستعملو في الاريال لايت. دابا كيفاش نكريو اون لوميير اتش دي ار؟ اول حاجه كنكريو اريال لايت. ضروري من اريال لايت. بيان سور اليوم غادي نخدمو على الفيري. كنختارو فيري لايت تاك. بالنسبه للبيزك بالنسبه للكامل غادي نكوشيو شارو بيان سور. بالنسبه للانتونسيتي ميمكنش نعرفو دابا حتى لا سين نقدروا نريغليوها. دونك نخليها دابا 1 وحتى لا كولور تاعي نخليها. بالنسبه للاريال لايت هذه هي اللي مهمه، خاصنا نختارو دوم، ضروري من الدوم. فوالا. بالنسبه للانفيزيبل سا ديبون، بغيتي يكون تكستور فيزيبل ولا انفيزيبل. نخليو حنا في فيزيبل. سوبديفيزيون سا ديبون لا كاليتي اللي بغيتي ديال الضو. واش بغيتي يكون لي غران نويز شويه ديال لي بوين ولا ما بغيتيهمش. الا ما بغيتيهمش كتكبر باغ اكزومبل كتير 64 كيعطيك كاليتي مزيانه، ولكن الريندر تايم تيكون كبير شويه، الوقت نتاع الروندو تيكون ثقيل. اللي مهم هو سفيريكال دون اكتيفيوها، يوز تكستشر اكتيفيوها. هاد التكستشر دابا هو ال HDR ماب اللي خاصنا نجلسيوها سينما 4D. فوالا هادي هي ليطاب الاولانيه. بالنسبه للدوزيام ايتاب غادي نبداو في ريندر سيتينغز. بون اول حاجه كنكليكيو على ريندر سيتينغز. نختارو الفيري بريدج. بون اليوم ما غاديش نتعمقوا بزاف في الريندر سيتينغز لانه خاصو توتوريال بوحدو لانه راه بزاف تاع لي بارامتر. غادي نمشيو ديريكتومون لانديريكت illumination GI.
ناكتيفيو جي ايون بيان سور، ونختارو بريسيت اللي كيجي معاه. باغ اكزومبل نختارو 02 radiance map light cache very fast for print size. هذا كيجي مزيان مع بون سريع وكيعطي ريزلت مزيانه. اكتيفيو نخرجو. دابا درنا الروندو اشنو غتعطينا؟ كيف ما كتشوفوا عطانا ليماج ديال اتش دي ار. مي دابا حنا بغينا نعرفوا هاد ليماج دي فين كاينه. فالفيري 1.9 عطاونا واحد البوسيبيليتي واللي هي فيري دوم لايت تكستشر فيو. ملي كنكليكيو عليها كنديرو بريفيو تكستشر بليز سيليكت ان اوبجيكت. خصنا نديرو سيليكسيون تاع اللايت. كنديرو بريفيو تكستشر كيعطينا فوالا كيبان لك التكستشر اللور. وإلا عندك شي كارت جرافيك مزيانه تقدر دير مثلا 1024 في 1024 كتبان لك كاليتي احسن. نعاود نطلعو كتبان لك كاليتي احسن. فوالا. و بيان سور نقدروا نديرو اون روتاسيون سا ديبون فين بغينا اللايت ديالنا. الى باغ اكزومبل دابا درنا واحد البلون وزدنا عليه اون سفير ودرنا ريندر غادي يبان لك واحد الاضاءه اللي هي مزيانه. حنا ان شاء الله غنشوفوها في واحد الانتيريور وغادي نشوفوا لا كاليتي اللي كيعطيها. دابا باغ اكزومبل الا بغيت نزيد شويه في لانتونسيتي ديال لايت. اول حاجه بيان سور خاصنا نكريو واحد الكاميرا ونابليكيو عليها الفيري فيزيكال كاميرا باش يعطينا لي بوسيبيليتي باش نبدلو الوايت بالانس الفيلم ايزو اف ستوب الى اخره. الا بغينا نزيدو لانتونسيتي ما كنمشيوش لانتونسيتي نزيدوها، كنمشيو ليماج وكنشوفو هاد الاكسبوجر وكنزيدو باغ اكزومبل نديرو مثلا 4. كيف ما كتشوف هاد ليماج هادي تزاد فيها الاكسبوجر وبيان سور اللايت نتاعنا غادي يكبر الانتونسيتي نتاعها. دونك درنا واحد الرونجي دابا قلال لانه درنا الكاميرا والكاميرا بيان سور خاصنا نقصو ولا نزيدو في الايزو. باغ اكزومبل نديرو واحد 800 في ايزو. دابا بيان سور غادي فوالا كيف ما كتشوف معايا. ولا باغ اكزومبل بغينا نبدلو الوايت بالانس. بالنسبه للناس اللي كيديروا لا فوتوغرافي هادشي كله غادي يكون مفهوم. الاف ستوب شتر سبيد الفيلم ايزو هادشي كله معروف. وبيان سور الوايت بالانس حتى هي مهمه بزاف. كنختاروا النيجاتيف نتاع اللون اللي بغينا. باغ اكزومبل دابا الزرق غادي يعطينا الصفوريه في ليماج، مي الا درنا الصفر غادي يعطينا الزرقيه في ليماج. ديما النيجاتيف. فوالا. دابا نمشيو نديرو لابليكاسيون في اون سين انتيريور ان شاء الله ونشوفوا الريزلت اللي غادي يعطينا هاد ال HDR لايت. فوالا كيف ما كتشوفوا عطا الزرقيه عوض الصفوريه. باردون هنا دي 65 خاصنا نديرو كاستم ونختارو الصفر باغ اكزومبل. فوالا هو عطا واحد شويه تاع الزرقيه. فوالا دابا نمشيو باش نابليكيو ان شاء الله هاد لا تكنيك في اون سين دانتيريور. ديال السين ديالنا كيف ما كتلاحظوا استعملت لايت ال HDR دوم سبديفيزيون 24 تقدر دير حتى 128 سا ديبون لا كاليتي اللي بغيتي. بالنسبه للتكستور استعملت 4 سا ديبون لا سين بيان سور 4 8 10 سا ديبون لا سين. بيان سور كنديرو دي تيست ضروري من لي تيست هاد كنختارو لا فالور. كيف ما كتلاحظوا انا زدت واحد السان علاش ما هي اون اوبسيون غير باش نزيد واحد شويه ديال السان لايت هنايا كيف ما كتشوفوا داخله من لي فينيتر. فوالا باش تشوفوا لا سين كيف دايره هي شويه راه مرونه ماشي شي سين هي شويه قديمه.
خليت انا شويه تاع ليسباس باش تدخل لايت كيف ما كتشوفوا. وبيان سور كيف ما كتشوفوا هنايا هذا الباب هذا ما فيه ما فيهش شي لايت، غير الاتش دي ار اللي كتدخل اوتوماتيكمون. كنخليوه هنايا محلول وكتدخل اتش دي ار اوتوماتيكمون، كيعطينا ان بون ريزولتا كيف ما كتشوف هنا خاوي. فوالا. بالنسبه للسانلايت هي اون اوبسيون بغيتي تزيدها، سينون ما تزيدهاش. غير بيان سور خصنا نديكوشيو سان انفيزيبل، تكون انفيزيبل، تكون فيزيبل. وبالنسبه للسكاي اونلي ما تكونش. فوالا باش نخليو الفرصه الاتش دي ار هو اللي يكون في السكاي. دونك كان هذا توتوريال نيميرو 2 من لاشين اش سي 3 دي كورسز. كنتمنى تكون فادكم بشي حاجه. الا كانوا بيان سور دي كيستيون راسلوني على لاباج اش سي كونسيبت اش كاري كونسيبت، و بيان في البروفيل ديالي جيمس حمزه. كنشكركم على المتابعه، وان شاء الله نتلاقاو في التوتوريال الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.